الفيديو دزوه لكل طلاب الثالث متوسط. جبت لكم احسن جدول مراجعه الامتحانات نهاية السنه، يخلي درجاتكم كلها ميات. تعالوا وياي. الجدول يبدي 1/4، عدد الايام 50 يوم، وراح نبدي باول مادة اللي هي الرياضيات، نخلي لها 6 ايام من 1/4 لحد 6/4، و6/4 تقرون بها الوزاريات. من 7/4 ل 12/4 6 ايام راح نقرا بها العربي، 3 ايام للادب، 3 ايام للقواعد، ويوم 12/4 تخلوه للوزاريات. الفيزياء من 13/4 لحد 18/4 واخر يوم الوزاريات. الكيمياء من 19/4 لحد 23/4 واخر يوم الوزاريات. الاجتماعيات من يوم 24 لحد يوم 29. الاحياء من يوم 30/4 لحد يوم 4/5. الانجليزي 5 ايام من يوم 5/5 لحد يوم 10/5. تبقى عندكم 5 ايام من يوم 11/5 لحد يوم 16/5 تقرون بها اي مادة ما ضابطيها زين، ومن يوم 16 لحد يوم 20 تقرون الاسلامية والعربي وتروحون للامتحان. وبس هاي، لا تنسون تتابعوني وانضموا الى قناة مستر تشاتشي بالتليجرام، هواي منزل لكم بيها نصايح وتفيدكم للوزاري، وان شاء الله كل التوفيق.